باش تكتشفوا المواضيع اللي معنا اليوم خليكم معنا وتانستلاو مع راسكم حيت جينيراسيون نيوز كومونس. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نتناقشوا في جوج مواضيع. غنهضروا على بمناسبه العواشر والصواب اللي كيقول عواشر كيقول الظرافات، وغادي نشوفوا بمناسبه اليوم 13 نوفمبر هو اليوم العالمي للظرافات، لا جورني مونديال دو لا جونتييس. واش المغربي ظرافات؟ هادشي كاين في طبيعته ولا لا؟ من خلال الاراء ديال الضيوف ديالنا. هادشي في الاخر ديال ليميسيون، ولكن في الاول عندنا موضوع اساسي، والحوار الاول هو على الشوماج، تداعيات ديال البطاله في المغرب، علما انه الشباب اللي ما كيلقاش خدمه باش يدبر على اونتروتيان هي في حد ذاتها خدمه. هادشي كامل من خلال اراء الضيوف ديالنا اللي نستقبلوهم واللي جاوا حضروا معنا هنايا بلاطو جينيراسيون نيوز. مرحبا بكم، تفضلوا. غادي نبداو بلي بريزونطاسيون. تفضل. السلام عليكم. صلاح الدين بوينا، سن 22 سنه، دبلومي في المعهد العالي لفنون الطباعه. شوميت واحد شويه ومن بعد بدلت اورينتاسيون، درت دابا سنه ثانيه في المعهد العالي للصحافه والاعلام. داكور، متشرفين. تفضل احمد. Ahmed, 23 ans, diplômé en technique des réseaux informatiques. Bon, candidat à une licence professionnelle, faculté Ibn Tofaïl Kinetra. Pour l'objectif, master spécialisé, Inch'Allah, en réseau et système. توفيق ان شاء الله. احمد تفضل. زينب. زينب العبودي، 22 سنة، خريجة المدرسة الوطنية للتجارة والسير. Pour donc l'INCG Kinitra. Pour l'objectif professionnel, c'est la création d'un centre d'une entreprise. شركه ولا شنو بغيتي تكري؟ agence consulting en matière de marketing et communication. متشرفين. زينب بالتوفيق ان شاء الله. تفضل لمياء. ياك؟ Oui, effectivement. Lamia Chenti, diplômée en gestion touristique et hôtelière. Actuellement, je suis DRH un centre d'appel. نعم. زعما المهنه ديالك هي انك تريكروتي لي جون للسونتر دابيل. واخا غادي نرجعوا على هذه النقطه من بعد بطبيعه الحال في الموضوع ديالنا وفي الحوار ديالنا. باش نزيدوا نتعرفوا عليكم اكثر غادي نطرقوا لفقره لا كاريكاتور لا سيمين. طلبنا منكم انكم تجيبوا معكم اون كاريكاتور من الاختيار ديالكم وانكم تعاقبوا عليها، تعطيو عليها واحد الراي. دونك نتايا صلاح الدين شنو اختاريتي لنا في لا كاريكاتور لا سيمين؟ الكاريكاتور اللي اختاريت لكم هي تمثل، الا قدرنا نقولوا، الوضعيه ديال المثقف في العالم العربي، وبالخصوص في العالم في المغرب، في البلاد ديالنا. باش نقولوا مغربي تنقولوا مغربي بجميع الطبقات ديالو، هاي كلاس وانت غادي. اذا هذوك الناس اللي تحت اللي تيمثلوا مثلا 80% من الساكنه ديال المغرب، كيفاش النظره ديالهم للمثقف؟ ما تيبانش المثقف واحد الشخص اللي داير شي حاجه في حياته، تيبان مثقف ما هز كتاب راه ما عنده ما يدار. خاصة المجتمع يعرف ان المثقف عنده مكانه كبيره. تماما. وانت احمد شنو اختاريتي لنا في الكاريكاتور؟ بالنسبه للكاريكاتور ديالي انا كتبين ان واحد لو سيتويان اللي هو اون تران دو شيرشي ان ترافاي، وكتشوفوا انه كيدوز من بزاف د المراحل وكيتمحن، يعني كيف ما كتبين. وفي الاخر كاع الا وصل لديك الوظيفه كتشوفوا كيف ما كتشوفوا عنده سطيله وداك الشيء، يعني الدناءه ديال ديك الوظيفه اللي كيلقى في الاخر او لا الوضع ديالها، ولا المهم نقدروا نقولوا هكا. ديال المسار للوظيفه صعيب بزاف في المغرب. واخ. زينب الكاريكاتور ديالك؟ Tout d'abord كنبغي نهني الشعب المغربي pour عيد مبارك، نقول لهم عيد مبارك سعيد. Et c'est dans ce contexte que j'ai choisi la caricature ديالي. D'ailleurs ça se voit que c'est un couple marocain qui n'a pas les moyens de se permettre un mouton النهار ديال العيد. Donc le mari حاول يكون intelligent و satisfait sa femme et sa poche وشرا une chèvre. Donc la femme elle est furieuse, c'est normal vu la culture ديالنا marocaine. Et donc هو قال لها كون نهار العيد غيكون عندنا اللحم والحليب en même temps. Donc c'est dans ce sens que donc la femme هي باغا il veut se vanter par exemple auprès de ses voisines, sa famille. زعما المرة ديما كتبغي حولي كبير. Exactement. Et الراجل il veut affirmer هذيك la présence ديالو يقول لها انا je suis là, je suis un homme. وجايب زعما لا شيف وماشي او دولا دو سي مويان بور ساتيسفير سا فامي. اي دونك من بعض المرات اون باس دو سوجي ديال الاضحيه السنه ان سوجي كي ديباس لا المظاهر فوالا سي سا.
واخ وطرقنا لهذا الموضوع السيمانه اللي فاتت وبالمناسبه عاوتاني مبروك عواشر كاع المتفرجين ديالنا. لميا انت شنو اختارتي لنا في لا كاريكاتور لا سيمين؟ دونك كيف ما كتشوفوا لا كاريكاتور كتعبر على صوره فيها جوج نساء، وحده فيها كتقول يعني كيهضروا على ليغاليتي والمساواه ما بين المراه والرجل. ما بغيتش ندخل بزاف يعني في الموضوع اللي انا غادي نطرقوا المدونه غنطرقوا يعني شحال من حاجه. كنشوفوا ان المره الاولى اللي على اليسار كتقول ان فوالا الرجال هكا وهكا وهكا، كاين فيهم الرجال اللي سون لاش مع كل احتراماتي. المهم الترجمه ديال مولاش يعني الراجل جبان ولكن في نفس الوقت كتقولها وهي هربانه، يعني ما elle n'assume pas داك elle n'assume pas les propos qu'elle tient. في نفس الوقت كطالب بمساواة ما بين مع الرجل. انا بالنسبه لي المراه ما يمكنش تكون المراه ما غادي تكون بحال الراجل. الراجل عنده كما تنقولوا عنده التماره ديالو، عنده المشاكل ديالو، والمراه حتى هي نفس الحاجه. والمشكل دابا اللي كاين سي كو المراه كتستعمل المدونه فوقاش ما كتكون مسلكه القضيه وعاوتاني كتنسى المدونه وكتنسى الحقوق. وانا بغيت نكون بحالي بحال الرجل وانا عندي يدي وانا عندي يدي، كتكون مسلكه كتقول ليه يعني انت الراجل انت اللي خصك تقوم بهذا الشيء. يا نكون بحالي بحال الرجل ونتصرف كرجل من دو ا زد، يا المراه خصك متشبته بهذا الموضوع شويه. موضوع متحمسه ليه بزاف بزاف ديال الناس بلا اكيد. شكرا على لي كاريكاتور ديالكم. دابا ندخلوا في صلب الموضوع، ندخلوا في الحوار الاول اللي كيهم تداعيات البطاله في المغرب كذلك. وكما كنعرفوا كاينين فرص العمل ولكن ما كاينش تكافؤ الفرص. باش قبل ما ندخلوا في الحوار نخليكم تكتشفوا وتفرجوا وتسمعوا هذا لو زابينغ سبيسيال بطاله. 15% في تونس، و10% في الجزائر، و9% في المغرب، و7% في موريتانيا. J'ai raté le 5 entretiens. Alors pourquoi? Parce que j'ai rencontré des difficultés. Une entreprise m'a dit que j'étais jeune pour le poste. Une autre entreprise m'a dit que je ne suis pas le fils de quelqu'un pour avoir ce poste. Une autre entreprise m'a dit que je n'ai pas d'expérience. Et comment puis-je avoir de l'expérience si on n'a même pas la chance de travailler? Donc c'est l'enseignement qui devrait être revu radicalement, je dirais, pour rapprocher le monde de l'enseignement du monde de l'entreprise, pour régler au mieux cette question de l'adéquation formation-emploi. الناس كلشي عندهم درارينا، الناس المساكن الضعفاء هنا الخدمه والو، ما كاينش ما يدار والو. سلام جلس شنو غتخدم؟ اييه سيدي نعم سيدي. فاش غتخدم؟ فاش ما كنسى. هو ايضا لا زال ينتظر فرصته لايجاد عمل. الواقع ديال القطاع الخاص اللي هو غير مهيكل وعائلي وعنده واحد المدونه ديال الشغل اللي ما كترضيش الطموح ديال المعطل، بالتالي كنرفضوه وكنتشبتوا بالمناصب في الوظيفه العموميه. وانا نقول لك هنا اتقوا ما كاينش كونجي هذا الحق فقط وخلاص من شهرين صافي قابل واخا ان شاء الله. الدوله لا بد ان تتحمل مسؤوليه في تشغيل عدد المواطنين، طبعا ليس الجميع. تبعتوا معنا اذا هاد اللقطات وانتم شفتوهم بالتاكيد. شنو هي اللقطه ولا الصوره ولا الكلمه اللي اثرت فيكم ولا اللي عجبتكم صلاح الدين؟ اللقطه اللي اثرت فيها هي الاحصائيات اللي قدمتها القناه اللي شفنا، او القناه اللي هي قناه الجزيره المعروفه على الصعيد العالمي، وقالت بان المغرب فيه 9% ديال البطاله. انا ما عرفتش، كنشك في هذوك الناس اللي تيديروا هذاك الاحصاء، ما عرفتش كيفاش يديروا هذا الاحصاء، حيت اذا كنا 9% راه حنا بخير وراه حنا احسن من السويد اللي 9.4%، وعلاين غادي يوصلوا ل 10. حنا بخير، خصنا غير نعاملوا البطالين المغربي كما عاملوا الحكومه السويديه. نبينا عليه السلام. احنا غادي نرجعوا لهاد الاحصائيات من خلال واحد السؤال عندنا في الوسط ديال الحوار. وبالنسبه لك احمد شنو شفتي في هذا لوزابينغ؟ انا شفت داك السيد اللي مشى يشوف خدمه وسولوا داك الريكريتور قال له فاش ما كان، وطبق عليه شي شروط اللي قاسيه وفي الاخر هكا قبل بها. مثلا الخلاص من شهرين لشهرين، ما كاينش الكونجي، عنده جوغ فيه غير واحد اللي هو الحد، سوايع زايدين.
بالنسبه لك انت شنو كتشوف ان اللي خدموا ولا اللي اقترح عليه هذوك الشروط الصعيبه هو اللي ما خصوش يقترح هذوك الشروط الصعيبه، ولا الكونديدا ما خصوش يقبل بهذيك الشروط؟ لا فوت ديال من؟ الكونديدا ما عندوش شي حل اخر لان ما كاينش الخدمه قليله، و دونك داك الريكريتور كيضطر يطبق الشروط اللي بغا على ما خدمش هذاك يجي واحد اخر يقبل بهذيك الخدمه. ولا يمكن هذاك اللي مشى يقلب على خدمه يمكن ما بقاش كيقلب ايور، دونك il n'a pas fait tout il n'a pas fait des efforts pour qu'il puisse trouver زعما خدمات واحد اخرين اون باريل دو هذاك، مشى اختار حط لهذيك عيطوا له في هذيك الخدمه ومشى، ما عندولاش يمشي يحرق راسو باش يحط. فهمني قالوا اللي كان يعني راه السيد طاب بالتقلاب على خدمه كيحس بالياس الى درجه انه يقبل فاش ما كان شروط غير انسانيه في الخدمه. انت نفس اللقطه اللي عجبتك ولا شفتي حاجه اخرى؟ دونك جو رجوان لي دو زيدي مي اون ميم طون كاين هذاك اللي كيفي لي تيموناج ديالو اللي كيهضر على ديفيكولتي باش اللي تقدم ب 3 كانديداتور اي حتى واحد ما عيطولو، دونك الى تيموني باش هي دائما دي ديفيكولتي بارابور لهذيك باش ياخذ خدمه. دونك اما كتدخل فيها الزبونيه المحزوبيه، كاين اللي ما كاينش ما عندوش الكفاءات باش يخدم في هذيك الخدمه، ولا من بعض المرات كاين ليناديكواسيون اونتر لوفر ديال لي بوست اللي كاينين في الشغل في عالم الشغل اي لي فورماسيون اللي كاينين في لو سيستيم اكاديميك. وانت يا لمياء؟ جوستومون متفقه معهم كاملين، ولكن انا كان بما انهم طرقوا لهاد لي بوين، انايا واحد لو بوين مهم هو بالنسبه للسيده اللي هضرات على المستوى ديال التعليم والمستوى اللي ديال حنا انا براسي جو سوي امبلويي، ولكن غنهضر بالنسبه لي زومبلويور، حتى حنا كنعانيو من لو مانك ديال لي كانديدا وديال لي بروفيل. مثلا حنايا شركه عندنا فيها تقريبا 300 ديال on a 300 employés وما كرهناش نطوروا ونوصلوا حتى ل 1000 بوست 1000 بوزيسيون كاينين، ولكن حتى حنا ما لاقيينش الناس. اذا نتوما كتقلبوا على الناس لي كونديدا لي جون كتعرضوا عليهم انهم يجيو يخدموا وما كتلقاوش زعما كاين العرض اكثر من الطلب؟ لا ماشي قلت كاين العرض اكثر من الطلب، كاين مشكل ديال الكفاءات، كاين مشكل في الدراسه وفي المستوى الدراسي. يعني كتلقى واحد عنده باك بلس 4 ولكن باك بلس 4 واقيلا عنده غير في لو بابي. جوستومون واش شنو كيبان لك في الناس اللي كيقولوا ان الدبلوم ها ورقه كادر كتعلقوا في الدار؟ واش متفقه مع الناس ولا الدبلوم عنده القيمه ديالو الكبيره؟ بارسيلمون داكور، على حسب القطاع وعلى حسب الميدان اللي بغينا نشتغلوا فيه. كاين ميادين اللي افيكتيفمون خص يكون لو دبلوم وماشي غير في الورقه، خص يكون يعني حتى القرايه اللي قريتيها rejoint donc les compétences ou le diplôme. Ou des domaines où le diplôme n'a pas vraiment une très grande importance. ولكن واحد ما خصوش يحبس على القرايه، راه كتلقى الناس عندهم 40 عام 50 عام وباقي كيمشيو للمدارس وباقي تيقراو. العلم ما فيهش حدود، راه tout évolue. كلشي تيكون فيه اون ايفولوشن، الواحد ما خصوش يحبس على الدراسه. ولكن المشكل اللي حنايا كنعانيو منه كامبلويور، كيجيك واحد مثلا عنده باك بلس 4 ولا باك بلس 2 تيقول لك انا عندي اون ليسانس، الا ما قالش لك عندي ان ليسانس مع الاسف كنسمعوا بزاف ديال الحوايج تيقول لك انا شحال مره كنمشي كنحط لو سي في ديالي هنا، كنحط لو سي في هنا، كنحط لو سي في هنا، ما كيخدمونيش، ما كيعاودوش يعيطوا ليا. علاش ما كيعاودوش يعيطوا لك؟ مع الاسف كاين شركات ما تيحترموش فريمون داك كاين دي ريكروتور اللي ما كيحترموش لو ميتي ديالهم، ما كيعاودوش يعيطوا لي كانديدا. انا بالنسبه لي هذا خطا كبير. الا ما خديتكش في ديك الخدمه ما قبلتكش، من الواجب ديالي ومن الضروره ديالي انا نعيط لك ونفسر لك علاش ما خديتكش. هادشي اللي خصو يكون. انا واحد ترفض من خدمه نعيطوا ليه ونقولوا ليه كنعتذروا ما غاديش ناخذوك، ونفسر ليه علاش انايا ما قبلتوش في هذاك الخدمه. وهذاك التفسير يمكن له يعاونوا في انه ما يبقاش في البطاقه. كاين وما كاينش. حنا بالنسبه لينا في الشركه اللي خدامين فيها حنا تنطبقوا هذا القانون. مثلا كيجي واحد تيبوستولي في لو ديبارتمون انفورماتيك ولا تكنيك، كيكون عنده الكفاءات لي كومبيتونس تكنيك كاينين، ولكن ما عندوش لو باغ اكزومبل لو نيفو ديكسبرسيون كي سوي. ما يمكنش انايا وعلاش مثلا الشركات ما كيقترحوش تكوين لهذاك السيد الذي ياخذوه؟ كاين شركات مثلا في لي سونتر دابيل، الا يمكن نطرق لهذا الموضوع. ماشي مشكل، تفضل. مثلا في لي سونتر دابيل عندكم بزاف ديال الشركات اللي كيقترحوا لكم دي فورماسيون.
من غير